العراض، نستعمل العراض نفتح ونسكر به. الخيط يطلع لي. هادو سموه حبة القهوة، هادو الحاشية تاع حبة القهوة. وكون نحب نريقلو على خط معين وندير طريق مستقيمة ثاني غير بهذا ثاني نقدر ندير. شوفوا الحاشية كيف خرجت. شوفوا الحاشية تجيكي حبات القهوة هكذا. نكملها كامل بهذه الطريقة، المخاد، الكاريات، المسند كامل بهذه الطريقة. حبيباتي المشتركات، الأخت سألتني ومن بعد قالت لي ما كانش واضح، إن شاء الله اليوم يوضح أكثر التصوير. قلت لكم هذا التدريج كما سألتني الأخت عليه، قلت لكم إلا خدمت بهذا التدريج وزدت منه بالعراض هذا كما راكم تشوفون، واللي ما نستعملش العراض يعني ندير هك. شوفوا تبعوا معايا مليح، كي نقحز هذه نفتح هذا الاخر هذا البالون، نقحز هذه هاك، نقحزها بركبتي، تدريج اللي نحوس عليه انا، العرض يعني العرض اللي نحوس نديرو، مقياس اللي نحوس نديرو انا. مثلا هك، مثلا هنا راه على 3، نسكر، درت التدريج هذاك بالركبه بالعراض وبهذا البولون، درتو على هذا الرقم هكذا يمشي. من بعد نولي ما نستعملش الركبة تاعي، تولي ما عندهاش حتى دور هكذا. دروكا كي نفتح نشعل الماشينه، نمشي الماشينه، شوفوا معايا كي نمشي الماشينه ما نخدمش بالركبه نهائيا، ما نخدمش بركبتي، نخدم غير منها، تولي الماشينه تخدم وحدها غير مع هذا التدريج. هذا البولون هذه راني دايرته على 3، يعني كما راكم تشوفوا هنا، شوفوا كيفاه تخرج. شوفوا خواتاتي كيفاه خرجت. شوفوا نعرض اكثر ثاني، يعرض بصح يمشي دائما، يمشي مستقيم بهذا الفوقاني، يمشي طول كما قلت لكم، تجي فيه مخده، يجي في تروسو، في حاشية نتاع طراشن. نحاول نزيد نعرض اكثر، كان على رقم 3 انا نزيد له في العرض، نزيد له نديرو على رقم هكذا، ونسكر التدريج هذا البولون. هكذا راني درتو كيما راكم تشوفوا على رقم 5. دائما كيما قلت لكم، شوفوا هذا يعود ما عندوش العراض، ما عنده حتى دور، ما يخدمش العراض. نولي نخدم هنا ونعرض، سواء هذا الحاشية هذه تولي تعرض اكثر. شوفوا معايا شوفوا خياتي معايا. العرض اللي تحبي ديريه انتي ديريه. شوفوا معايا كيفاه تجي. شوفوا معايا هذا عرض محدد. يسمى هذا العرض محدد، عنده قياس معين كيما راكم شفتوا هنا. هكذا هاي قريبه كاميرا، شوفوا هذا عرض محدد. نقدر نزيد حتى الرقم 7، نزيد نعرض اكثر من هذا. وشنهي تمشي طول، تحبي تزيدي دوري كيما دورت انا وديري هكذا، وشنهي تمشي طول هكذا. وكي نخدم بالعراض كيما شفتوا، العراض ندور به انا كيما نحب، بالركبه نتاعي نخدم به كيما نحب نعرض به. بصح هذا حبه الاخت تفهم، تخدمي به غير هو. كي تحبي تزيدي ولا تنقصي تخدمي المقياس اللي تحوسي عليه انت، يمشي لك طول على هذا المقياس. ان شاء الله حبيباتي نكون افدتكم في هذا الدرس وتكونوا استفدتوا. ما تنسوش حبيباتي j'aime و like، واستمتعوا معايا في ال trousseau، في مشاهده ال trousseau، وبارطاجيو الفيديو حبيباتي على نطاق واسعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.